السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم على قناة شوفوها فيديو جديد. اليوم انا في واحد الشقة اللي هي شقه جديدة كما كتشوفوا معايا ما شاء الله. هاد الشقة هذه جديدة، يلا المقاول كمل ال finition وعيط لي باش اننا نخدموا على البيع ديالها ان شاء الله. ما شاء الله انا متعوده من هذا المقاول، صراحة كيخدم خدمة نقية بزاف. فكما كتشوفوا الصورة بدون تعليق ما شاء الله، finition زوينة كما كتشوفوا معايا. هذه هي la cuisine اللي هي مجهزة. هاد الشقة نموذجيه من الشقق اللي كاينه عندنا في العمارة، فالمساحه ديالها 80 mètre carré، كتكون من 3 ديال الغرف. هنا عندنا حمام، كاين هنا suite parentale كما كتشوفوا معايا. هذا صالون، هنا عندنا la cuisine عندها واحد l'accès حتى هو يمكن لك انك تدخل منه وتخرج على برا من غير الباب الرئيسي ديال الشقة كما كتشوفوا معايا. هاد الشقة نموذجيه من العمارة اللي R+2، المساحة كتراوح ما بين 75 حتى 115 mètre carré. فهاد الشقة 80 mètre carré كتكون من 3 ديال الغرف في ال rez-de-chaussée. كاين هنا غرفة وحده اخرى اللي فيها حتى هي بلاكار ما شاء الله مهويه. هذه الغرفة الثانية كما كتشوفوا معايا. هذه la cuisine اللي هي كما كتشوفوا مجهزة، كاين séjour وعندنا حتى الصالون. الغرفة الثالثة اللي هي suite parentale كما كتشوفوا معايا، البلاكار والحمام. فهذه شقه نموذجيه من العمارة في ال rez-de-chaussée، ومازال غنوريكم الديبليكس لانه عنده حتى الديبليكس. غادي نصور لكم هذه من بعد غنوريكم الديبليكس حتى هو. فتبارك الله المساحة صغيرة ولكن الفصاله ديال الدار زوينة، وكاين 3 ديال الغرف. بالنسبة للثمن 13500 درهم le mètre carré. بالنسبة للموقع شارع محمد الخامس مدينة تماره، فالموقع ممتاز وقريب لجميع المرافق. وما شاء الله على المقاول، صراحة كيدير خدمة نقية كما شفتوا الصورة بدون تعليق. فاللي مهتم غادي يتواصل معنا على التليفون اللي غادي يلقى في القناة ويجي يشوف. مرحبا بالجميع والله يسخر اي واحد كيتمنى انه ياخذ الشقة ديالو. والسلام عليكم.